السلام عليكم، اليوم غنهضروا على لي غروندور د calcul ديال الماكرو ايكونومي، واللي هما في الأساس غادي نهضروا على الPIB، واللي فيه جوج ديال الأنواع د الPIB، سوا غادي نهضروا على الPIB nominal أولا الPIB réel، وبطبيعة الحال غادي نهضروا من بعد على l'inflation حتى هي كيفاش أننا نحسبوها. وكاين ان اوتر فاكتور اللي تا هو خصنا نهضروا عليه اللي هو الشوماج والعلاقة ما بين الانفلاسيون والبي اي بي الشوماج. الوغ الا جينا بينا نشوفوا حنا في لا فيديو ديالنا كيفاش يتحسب البي اي بي، فخصنا نعرف بان البي اي بي عنده ثلاثة ديال لي زوبتيك باش يمكن نحسبوه. لا بروميير اوبتيك هي لوبتيك ديال لا برودكسيون. الوغ باش نحسبوا هاد البي اي بي بهاد لوبتيك تنهضروا على البي اي بي هو برودوي انتيريور بروت. ملي تنقول انتيريور يعني عنده علاقة فقط بلي زاجون ايكونوميك اللي هما عايشين في وسط البلاد. الوغ في هاد لو كا البي اي بي بكل بساطة هو ديك لا فالور اجوتي، يعني لا سوم ديال لا فالور اجوتي اللي عندنا بلوس لا سوم ديال لي زامبو نت لي سيبفونسيون، يعني لي زامبو تنحيدو منهم الدعم، لي زامبو تمشيو للتولا. الوغ شنو هي لا فالور اجوتي؟ بكل بساطة هي الفرق ما بين لا برودكسيون اللي حنا درناها، يعني الانتاج اللي درناه، ناقص اش كومون بو دير لا كونسوماسيون انترميديير. مثلا الا كانت لا برودكسيون هي كرسي كيسوى مثلا 10 دراهم، راه لي ماتيير بروميير باش قالت لنا الكرسي هما الخشب والحديد مثلا تقاموا عندنا ب 6 دراهم، دونك لا فالور اجوتي في هذه الحاله هي 4 دراهم. من بعد تكون اون ريبارتيسيون ديال دوك لي دوني. دونك المهم لوبتيك الاولى اللي غادي خصنا نفهموها، دونك هنا خصهم يعطيونا ديما لا فالور اجوتي ولي زامبو هكا باش نفهموا الا بغينا نجاوبوا على تمرين. يمكن الا يقدر يعطيني لا كونسوماسيون انترميديير ويقول لي ويعطيني لا برودكسيون وعاد نحسب لا فالور اجوتي، ويقدر يعطيني لا فالور اجوتي مقسومه على لا فالور اجوتي اغريكول باغ اكزومبل و نون اغريكول. يمكن يعطيني لا فالور اجوتي مقسومه على لا فالور اجوتي دونك لو سيكتور بريمير و سكوندير و تيرسيير، تتجمعهم عاد تشوف لي زامبو، تشوف شنو هما لي زامبو تتنقص منهم لي سيبفونسيون. الا كتب لك في شي كلمه امبونيت راه تعني هما حسبوا لي زامبو نقصوا منهم لي سيبفونسيون. شتي عطاك لي زامبو بوحدهم او عطاك لي سيبفونسيون راه كتحسب الفرق ديالهم. بالنسبة لا دوزيام اوبيراسيون هي اللي عندها علاقة بسكون ابل لا كونسوماسيون. اذا غنشوفوا هنايا يعني لا كونسوماسيون بيان لي ديبونس. الوغ هنا غادي نشوفوا لو برينسيپ ديالاش ديال امبلوا غوسورس. هذا برينسيپ مهم معروف راه تنخدموا به حتى في الكونطا. الوغ بالنسبه لومبلوا غوسورس اش اللي كيدخل، شنو هما لي زونطري اللي عندنا؟ فعندنا دو زونطري اللي هما البي اي بي بطبيعة الحال بلوس لي زامبورطاسيون، وعندنا في نفس الوقت بليزيور امبلوا. الوغ شنو هما لي زومبلوا؟ هاد البي اي بي، هاد الناتج الداخلي الخام وهاد الموارد فين تيمشيو؟ تيكونوا في الاول تيكونوا عندنا في لا كونسوماسيون فينال ديال الميناج. الوغ الميناج كيستهلكوا داك الناتج، الميناج هما اللي كيستهلكوه بمجموعة الطرق، اولا من ليطا الغوفرنمون غنرمزوا ليه بالجي هنا مثلا. دونك سوا تيجي الكونسوماسيون من الميناج سوا كيجي كونسوماسيون فينال ديال ليطا. من بعد تيجيو عندنا لي زونتربريز تا هما تيديروا دي زانفيستيسمون. شنو هما لي زانفيستيسمون؟ هما المجموع ديال لا فورماسيون بروت دو كابيتال فيكس الاف بي سي اف اللي كنخدموا به بلوس لا فارياسيون دو ستوك. الوغ ملي تنقصد فارياسيون دو ستوك هو داك ستوك اللي كان عند لي زونتربريز واش تزاد ولا تنقص، هذه هي الفارياسيون دو ستوك. والاف بي سي اف هو داك الكابيتال اللي كنديروه باش نعاودو ننتجو به دوطخ تروك. دونك وفي نفس الوقت تتمشي اون بارتي ليكسبورتاسيون. اذا من هاد المساله كنفهم بانه الا خديت هاد لي زومبلوا وجبتهم للبلاصه الاخرى تيوليو موان ام. هاد اكس موان ام تتسمى لو سولد كوميرسيال. اكس هي ليكسبورتاسيون اللي هي كتسمى في نفس الوقت اون دوموند اكستيريور. دونك دابا الا بغينا نكملو دونك تنحيد ام بكل بساطه من هاد البلاصه، وكيبقى ليا جوست بان البي اي بي هو بكل بساطه هو لا كونسوماسيون فينال، بعض المرات ترمزوا لها بالتي سي اف، وبلوس لي زانفيستيسمون اللي هما الفورماسيون بروت كابيتال فيكس بلوس فارياسيون دو ستوك اللي تيتسمى لانفستيسمون ناسيونال بلوس اكس موان ام. كاين الطريقه الثالثه باش نحسبوا البي اي بي اللي هي الطريقه ديال الغوفوني. وهنا في هذه الحاله تنفهم بان البي اي بي دونك الا فهمناهم راه تيوليو ساهلين. هذيك لا فالور اجوتي ديال البي اي بي فين كتمشي؟ فبطبيعه الحال تتمشي منها واحد لا بارتي كوم سالير
دونك هنا d'une manière دونك تتمشي نرمزوا لها W ولا تكتبوا S comme salaire زائد لا somme ديال لي salaire يعني داك الPIP تنخلصوا به الناس اللي خدموا، وواحد لا بارتي تتمشي للكابيتال اللي هو تيتسمى l'excédent brut d'exploitation. دوك الشركات دوك المساهمين تيجيهم أرباح دي ديفيدوند، دونك كاينه بارتي دونك ملي تخيل معايا شركة راه فيها مول الشركة وفيها الناس اللي خدامين، دونك واحد لا بارتي تتمشي لمن لدوك الناس اللي خدامين تياخدوا اوتون كو سالير، وداك الربح اللي ربح مول الشركة هو اللي تيتسمى لو بي او. دونك عاد تنزيدو عليها لي زامبو نيت لي سوبفونسيون بطبيعة الحال، لي زامبو سور لي برودوي، دونك هنا داكشي اللي تنخلصوا للدولة. دونك هكا تنحسبوا البي اي بي بطريقة الغوفوني. الحاجة اللي خصني نفهم هو انه البي اي بي كيف ما حسبته سواء بالطريقة الاولى ولا بالطريقة الثانية ولا بالطريقة الثالثة فديما كيعطيني نفس النتيجة. كاينين غروندور من غير البي اي بي. بعدا في الاول قبل ما نمشي بالبي اي بي دونك قلنا شنو هو الفرق بين البي اي بي ريال والبي اي بي نومينال، هو ان البي اي بي ريال كنقسم تنشد هذاك البي اي بي نومينال اللي هو حسبناه بي اي بي نومينال دونك اللي هو كي قلنا سواء بهذه الطريقه سواء بهذه الطريقه، وتنقسموا على لو ديفلاتور. شنو هو لو ديفلاتور؟ تنشوفوا بعض المرات هذيك وقعت اون انفلاسيون ب 121% باغ اكزومبل، دونك ب 21% وقعت اون انفلاسيون ارتفعوا الاثمان ب 21%، فهذا تيعني بانه راه ماشي لا برودكسيون اللي تزاد، حيت الا بغينا نهضروا على لا برودكسيون هي اش هي البري فوا لا كونتيتي. يعني الا كان عندي دو بيان هي بري 1 فوا كونتيتي 1 بلس prix 2 fois quantité 2. مثلا طلعت الانفلاسيون ب 21% اللي هي انفلاسيون شويه كثيره، دونك اش تندير تناخذ البي اي بي اللي حسبنا ونقسموه على لو ديفلاتور اللي هو في هذه الحاله 121 باش يعطيني البي اي بي ريال، حيت هذا هي بي اي بي نومينال. يعني في هذه الحاله راه ماشي الانتاج اللي تزاد، راه تزاد هي الثمن فقط هو اللي خلى داك البي اي بي تيبان بانه راه طلع. داكشي علاش البي اي بي عنده بزاف لي ليميت. من بعد يمكن نشوفوا الكالكول بليتو ديال لا كونطابيليتي ناسيونال كلها راه فيها بزاف ديال لي ليميت، منها انه ماشي كاع لي زاكتيفيتي سون كونطابيليزي، منهم بانه بعض المرات كاينين دي زاكتيفيتي اللي تاثروا على لونفيرونمون ما تندخلوهمش في الحساب، دونك هادو كلهم داخلين في لي ليميت ديال البي اي بي. الوغ ندوزو دابا كومون كالكولي لو بي ان بي. الوغ شنو هو لي ان بي؟ هنا الفرق برودوي انتيريور فيه لي زاجون ايكونوميك ريزيدون في التيريتوار. طو معايا البال بي اي بي اتاشي للتيريتوار. بار كونطر ملي كنهضر على البي ان بي سي ناسيونال. يعني اشنا هو ناسيونال؟ يعني غادي ناخذ بكل بساطه غيكون داخل فيه البي اي بي كامل، يعني كاع داكشي اللي تنتج في التيريتوار زائد داكشي دونك لي ريفونو اللي جاونا من ليكستيريور ار ان او، لي ريفونو نيت دو ليكستيريور. شنو نقصدو بريفونو نيت؟ يعني هما اش لي ريفونو ريسو من ليكستيريور موان لي ريفونو فيرسي فير ليكستيريور. فين ما شفتو كلمه نيت كيف شفنا قبيله في سيفونسيون كان فرق، حتى هنا كاين فرق. وعندنا دو ميم سكون ابل لو ار ان بي تي. شنو هو لو ار ان بي تي؟ حتى هو بكل بساطة تنشدو فيه البي اي بي. دونك هنا الريفوني يعني المداخل كاملين، فتنشدو فيه البي اي بي وتنزيدو ليه الار تي ان او بحال ار ان او. غير هما اش ريفوني اي ترانسفير يعني نت دو ليكستيريور. هنا ملي تنقول لي ريفوني يعني فيها لي سالير اللي تيجيونا من على برا، فيهم لي ديفيدوند، فيهم الارباح. ولكن هنا بالنسبه لي ترانسفير تيتزادوا عليهم دوك لي دون، تيتزادوا عليهم مثلا واحد السيد صيفط للوالدين الفلوس يتسمى ان ترانسفير. دونك هادو لي دون واحد الجمعيه عطات لشي جمعيه هنا في المغرب شي فلوس، دونك تيتسمى ان دون. دونك هادو تيتسماو لي ريفوني ترانسفير نت، هذا هو تيتسمى الار ام بي تي. ودابا ناخذوا اخر علاقه ديال الار ام بي تي اللي هي بكل بساطه دونك يمكن نفهموها بواحد الطريقه سهله. الار ام بي تي بطريقه سهله نساو عليا لوطر تروك. دونك فكر ليا مثلا واحد الانسان عنده صالير، اش يدير بداك الصالير؟ واحد لابارتي تيستهلكها واحد لابارتي تيخبيها الا بقات ليه بطبيعه الحال. الوغ هنا اش غيكون عندنا ملي غنهضر على الار ام بي تي دونك بكل بساطه فهو كيساوي بمجموع ديال جوج ديال العمليات بكل بساطه هما دي سي اف ستادير لا كونسوماسيون فينال ديالو بلوس لو ام بي اللي هو ليبارن. لو ام بي هو ليبارن يعني التوفير. هذه علاقه اخرى. دونك يمكن نحسب الار ام بي تي سواء بهاد لا فورمول الاولى سواء بهاد لا فورمول الثانيه. فوالا دونك هكا حنا خدينا هاد لي نوسيون دو باز. كاينين معلومات مهمين خصنا نكونوا عارفينهم، منهم مثلا لا فارياسيون. الوغ فين ما عطاوني لا فارياسيون
فهي مثلًا الPIB لا فارياسيون مثلًا ما بين 2021 و2020 ديال الPIB par exemple، فهي الPIB اللي عندنا في 2021 ناقص الPIB اللي عندنا في 2020 مقسومة على الPIB ديال 2020. ديما فين ما سمعتي فارياسيون راه هذه هي الطريقة باش نحسبوها، وداك الشي اللي كيخرج بطبيعة الحال كنضربوه فاش في 100، حيت القيمة تتكون en pourcentage. 100% في البورسونتاج هي بطبيعة الحال 1. دو ميم عندنا لانديس، ملي تتسمع لانديس ديال البي اي بي ولا هذا فنفس لا فورمول، غير دونك هنا العلاقة اللي تطلع هنايا تتكون مثلا 20% 15%. والانديس تيكون عندي البي اي بي اكتويل ديال هاد العام تنقسمو على واحد البي اي بي ديال واحد لاني دو باز باش نحيد داك المشكل ديال الانفلاسيون. دونك تيولي هنايا مثلا الا اعتبرنا لاني دو باز هي 2020 واخا هي غياليتي 2016 دونك هنا ولا 2017. الوغ هنا شناخدو البي اي بي ديال 2020 على البي اي بي ديال 2020 وكنضرب في 100. هنا كيبين لي بشحال طلع الانتاج مقارنه مع العام اللي نلمس حتى بالنسبه لو طو دانفلاسيون تتحسب لو نيفو جينيرال ديال لي بري في 2021. دونك الا عطاك فارياسيون فيها الانفلاسيون غير هو في الانفلاسيون تنخدمو بسكون ابيل الاي بي سي اللي هو لانديس دو بري دو كونسوماسيون اللي هو تيمثل ليا l'augmentation du niveau générique donc d'une manière générale. فوالا دونك هادو كيلكو غروندور ايكونوميك اللي خصنا نعرفوهم، نعرف الفرق بين الفارياسيون واش ولانديس الا تحطوا ليا، ونعرف كيفاش نحسب هاد لي دوني.